السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعينا في كل مكان، متابعين قناة أرابيك سكتش أب. أهلا بكم في الدرس 18 معانا من كورس الكاد. اتكلمنا في المرة اللي فاتت في أداة الموف بتاعتي في أدوات التعديل، وهنبدأ إن شاء الله في الأداة التانية معايا وهي أداة الكوبي. خلينا بس عارفين كشرط أساسي في أدوات الموديفاي كلها إن أنا عندي ثلاث خطوات بعملهم. الخطوة الأولى بحدد الشكل بتاعي، الخطوه الثانيه بحدد الاداه اللي انا عايزها اللي هي الموف كوبي اي حاجه. الاداه الثالثه بقى ببدا النقطه اللي انا عايز اتحرك من عندها. يعني المره اللي فاتت كنا بنتحرك بالموف، كان عندي مستطيل كالتالي، خدت المستطيل ورحت عامل حرف الام. تاني اختيار معايا، تالت حاجه عملتها رحت ماسك النقطه وحركته من ناحيه ثانيه. تمام. نفس الحوار هنعمله في الكوبي النهارده، ولكن كل امر عن التاني بيزيد ليه شويه مثلا حاجات، يعني زي ايه، خصائص ليه بتكون اقوى وبتكون احسن. تمام. نيجي النهارده مثلا نرسم سيركل شبه السيركل ده، نرسم مستطيل. خلينا في المستطيل الاول. نختار المستطيل، نختار امر الكوبي بتاعي من يا اما من هنا، يا اما لو دوست عليه هيديني اللي هو مثلا من الكي شارت بتاعه بالظبط كده، اللي هو سي او من الكيبورد. لان لو عملت حرف السي بس هيجي لي سيركل وهيجي لي حاجات كتير. لحظه الجهاز بس هنج معايا باين. ماشي. لو جبت دوست حرف السي هيجي لي اول حاجه السيركل، فبضطر ان انا ادوس سي او عشان خاطر يختار لي السيركل على بعضها السي او. اوكي. لحظه من فضلكم الجهاز معايا، اسف من فضلكم معلش. تمام خلاص كده. فبختار السي او بتاعي هيجي لي امر الكوبي او من فوق من موديفاي، ولكن انا الافضل ليا ان انا استخدم الكيبورد السي او على طول. فاخترت الشكل، ادوس حرف السي او، دوست انتر. اجي لتالت امر معايا قبل ما اختار الاوامر اللي تحت، ان انا اختار مثلا من النقطه ديت واتحرك معاه اهوت. يختار امر عده امور. تمام، عملت كوبي كتير اهو، مسك من النقطه ديت وبحرك برده من نفس النقطه اللي انا عملت منها بالظبط. تمام. ده كده كان امر مثلا الكوبي. وليكن مثلا عملت سيركل هنا، ورحت السيركل ديت عايز مثلا اعملها، رحت ماسك السيركل دي وعملت سي او، كان عباره عن كرسي مثلا، ورحت مختارها من هنا كده، واقدر اعمل لها كوبي ان انا احطها في النقطه دي كده والنقطه دي كده والنقطه دي كده. مش موف، يعني موف كان بينقل الامر كله، ولكن هنا بعمل كوبي للامر بتاعي. عندي مثلا وليكن ده كده مثلا غرفه، وعملت مثلا دي الحوائط جواها، ودي كانت مثلا ترابيزه كبيره. حلو. ودي مثلا شويه ان انا شويه كراسي بعملها هي. فالكرسي مثلا اهو عايز اعمل منه كذا حاجه، فبروح دايس سي او وامسك مثلا من هنا واعمل كمان 1 2 3 4 كراسي. اروح واخد مثلا الترابيزه بالكراسي ديت واعمل سي او، سوري ما حدثش معايا، سي او اهوت اتجاه الراسي لان انا بستخدم الارسو، فممكن اهوت، ولكن مش هتيجي معايا بالظبط. كان ممكن بالنسبه لي ان انا بعد ما اعمل الصف ده اختاره تاني وانزل بيه كوبي مرتين. تمام. دي كده كان امر الكوبي معايا. نيجي نشوف الاوامر بتاعته من تحت. الامر الكوبي بتاعي نيجي نعمل ده كده موف، حاجه بسيطه. وده كده بالنسبه لي امر الكوبي بتاعي. ناخد الامر ده كله، ناخد الشكل ده كله، نعمل سي او ونعمل كوبي، نمسك وليكن من الشكل ده. فانا بالنسبه لي ممكن اروح عامل مثلا هنا، شايف ده تطور من النقطه ديت لحد النقطه الثانيه ديت عباره عن 7 و8 من 10. فلو دوست 8 متر هيتحرك بالظبط 8 متر. نيجي لو قسنا كده بالظبط هنلاقي انها 8 متر زي ما انا مشيت بالظبط. يعني مثلا لو خدت الشكل ده سي او ومسكت من النص هنا وفضلت اتحركه تاني من النص 8. تمام.
فاتحرك من منتصف هنا لحد المنتصف هنا 8 بالظبط. نيجي نبص كده اهو. تمام. ده كده كان امر الكوبي معايا لو انا هعمله بيه بالظبط باستخدام الكيبورد بتاعي. فجيت مثلا امر الكوبي هنا سي او، جيت على حاجه اسمها، لا فكر مني كده، اول ما اختار اول نقطه منه، طبعا انا دوست المره اللي فاتت 8، انا عايز اعمل عده كوبي مثلا ورا بعضها بنفس المقاسات وبنفس المساحات. طبعا مش هفضل اجي من النقطه دي لحد النقطه دي اجي 8 وادوس من النقطه دي للنقطه دي كانت 8 والكلام ده كله. فبدوس امر اسمه array تحت، array اللي هو يعمل لي تعدد ليها. فدوس امر array، قال لي انت عايز تعمل كام كوبي؟ انا عندي المطعم ده عايز اعمل فيه 10 ترابيزات، فقلت له 10. اوكي، هيجي يقول لي انت عايز المسافه من الاول هنا بين كل ترابيزه والثانيه يكون مثلا 8 متر، اقول له مثلا عايزها 8 متر. حلو. دي بالنسبه لي عملت لي مشكله، لان انا كنت محتاج 10 ترابيزات، وهو بالظبط بين كل ترابيزه والثانيه ما دام هعمل 8 متر فانا استهلكت مثلا كله ما عدا ترابيزتين. تمام. فممكن اجي تاني اعمل كوبي بس ديت، واخد الترابيزه دي، ثم اخد الترابيزه دي اعمل سي تاني سي او، واخد من النقطه ديت، ثم ادخل على الاري واقول له حطهم لي كمان 10. طبعا هيعمل لي نفس الحوار بالظبط، بس اقول له حاجه فت دي عباره عن ايه؟ ان هو هيمسك لي النقطه من اول نقطه هنا لحد النقطه الاخيره، المسافه مثلا ال 10 متر ديت او ال 50 متر، تمام، وهيقسمهم لي على الثمان ترابيزات اللي انا محتاجهم. فلو عم اعمل فت كده واجي لحد هنا، فهو عمل لي عدد ترابيزات ال10 بالظبط اللي انا احتجتهم على المسافه نفسها. الفكره بالظبط في ايه؟ الفكره ان انا مثلا لو معايا ترابيزه هي، فعايز احطهم مثلا على مسافه معينه، فاخد الترابيزه دي مثلا من السنتر بتاعي همشي بيها 8 كمان، وهمشي واخد من دي همشي بيها كمان 8، وهمشي بيها كمان 8 8 1 2 3 4 5، مشيت 5 ترابيزات وانا كنت محتاج 7 ترابيزات. تمام. فكده دي مثلا بقت غلط معايا لان انا مش محتاجها. اما في حكايه ان انا اروح عامل اري فت، فهقول له مثلا محتاج من اول هنا الترابيزه دي لحد المسافه اللي هنا بالظبط كده 7 ترابيزات، فهو مثلا ممكن يضيق لي المسافه ما بينهم ولكن هيعمل لي السبعه بالظبط. تمام. دي كده كانت الفكره بتاعتها بالظبط. فكره مثلا هقولها لك، وليكن ده مثلا مكان سي او بتاع عربيات. حلو. فانا عايز اعمل اري، فطبعا قال لي انا عايزك تعمل لي مثلا 10 في 10، يعني دي كده مقياس مناسب. مثلا وليكن ده بتاع عربيه، ركن عربيه، تمام، باركنج يعني. طبعا بعد ما ظبطت المساحه بتاعته فقال لي انا عايز منه 10 بالظبط. فطبعا انا مش هعمل فت، تمام، على مسافه معينه، لا ده انا هلزق من اول هنا لحد هنا لان الباركنج بيكونوا لازقين في بعض. فهو انا خدت من النقطه دي لحد كوب النقطه ديت، فعمل لي دول جنب بعضهم بالظبط اهي. تمام. فبالنسبه لي لو انا حاطط جواها عربيه هي دي مثلا وليكن عربيه، فاروح مثلا العربيه دي واخدها وعامل السي بي بتاعي وهمسكها من النقطه ديت. لو عملت اري وقلت له اعمل لي 10، لو عملت لحد هنا هتمشي لي بنفس الكلام. لو جيت عملت برضو فت وقلت لحد هنا هيمشي لي نفس الكلام. تمام. الفرق اللي انا يعني في الحاجتين اللي انا في الاول قلت له خد مثلا من الاولى للثانيه مسافه معينه وامشي من الثانيه للثالثه نفس المسافه والرابعه نفس المسافه والخامسه نفس المسافه، غير فت ان انا باخد من النقطه الاولى لحد النقطه الاخيره مسافه طويله واقسمهم على عدد الحاجات اللي انا محتاجهم بالظبط. ودي كده كانت اداه الكوبي معايا، نكون خلصنا شرحها. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، وان شاء الله نشوفكم في حلقه جديده.